سوق تيط مليل، نواحي الدار البيضاء. شوفوا الناس بحال كيشريو الحواله. هذا طالبين فيه 87000، السيد مول الخضر عطى 83000، ما تفاهمش مع مولاه، طالب في اخر ثمن 87000. غيرجعوا الكاميو حيت ما تفاهموش على الثمن. هاد الجوج شراوهم السيد 130000 ريال. جاني انا الثمن غالي بزاف بالنسبة هاد جوج خرفان صغار، 130 الف ريال غالية. هاد الحولي مولا خداه 126 الف ريال، حولي مليح تبارك الله. والسوق انت ورزقك، تقدر تلاقى مع الكساب ولا البائع الثاني ولا الشناق، على حساب كل واحد ورزقه، كل واحد ورزقه. هذا حولي صردي بني مسكين. الثمن ديالو داب 150 الف ريال، 150 الف ريال. سوق تيط مليل. هذا تا هو حولي تبارك الله، ما فيش الصوفه ولكن مليح. سولنا السيد شحال خداه، قال لك 150 الف ريال، تا هو 150 الف ريال. هذا ب 96 الف ريال. مزيان. شحال خديتو؟ اطلق. لا لا، بلاش بلاش. هذا بان ليا حولي مزيان ب 54. تبارك الله مولا راه خدا زوين ب 54، ثمن معقول ومزيان صردي. 54 تبارك الله راه زين. هذا الثمن ديالو 82 الف ريال. الاثمنه راه ما مقاداش، انت ورزقك. يمكننا تلاقى مع الكساب ولا البيع الاول ولا الثاني ولا الشناق. السلام، شحال الثمن اخويا؟ شحال خديتو اخويا؟ شحال خديتو هذا؟ 90000. الحولي تا هو 90000، 90000. اللي ما عندهمش شي قتل ديال جاري. هاد الحولي تا هو خداو ماليه 3000 درهم، 60000 ريال، 60000 ريال. كيف جاكم؟